مشاهدينا الكرام، أقدم لكم قصيدة حسب طلبات المشاهدين باسم زواج المحظور. أريد أرسل رسالة وبيها حط نيشان، وبخيط السما المحبوبة وديها، بأثر مبصومة من دم النزف والهان، على اللي صار بينا اليوم أعازيها. ملينا وتعبنا من حكي الشمات، الصورة وياي تسمع منا حاكيها. الحسادة دمرتنا وحرقت لنا بيوت، اشتعلت نار قل شلون اطفيها. وما تعرف حقوق الزوج والزوجات، الدخالة بغير عرفة وتفتخر بيها. وليش الديرة مليانة بظلم وبجور، اطفال تيتمت ياهو اللي يباريها. باكر لو وصل يومك تهز الراس، تتأسف وتلفظ كل معانيها. محجر سال سيفك تشعل النيران، الطلاق أصعب عمل والباري يرويها. ما هو غريب ولا غليل المال، ابن عمها وحماها بزوده يحميها. عندك مشكلة عد غيره ليش تبات، عندك مشكلة عد غيره ليش تبات، تطلع ثارك بعينه وتغطيها. هي تحبه ويحبها والفتن تعبان، شايلها على جتافه ويباريها. ابن عمها وعزيز وبالقلب مرسوم، ليلة ما ينام ولا هو ناسيها. خليها على قبرك هالقصيدة وثام، خليها على قبرك هالقصيدة الثام. هموم الناس بالك تشترك بيها، اللي يدون نار بيته اللي يحترق بيها. والسلام عليكم ورحمة الله، ودمتم سالمين. داعيكم جاسم ثعلبي الحساني.